أقسم بالله العظيم أن أحترم الدستور وقوانين الدولة وأذود عن حريات الشعب ومصالحه وأمواله وأصون استغلال الوطن وسلامة أراضي. فالكويت هي التاج الذي على رؤوسنا، وهي الهوى المتقلقل في أعماق أفئدتنا. فليس في القلب والفؤاد شيء غير الكويت، وليس هناك حب أعظم من حب الكويت، الأرض العزيزة التي عشنا على ثراها وسطرنا عليها تاريخنا وأمجادنا ومنجزاتنا. هذه هي الكويت التي أطلب منكم اليوم أن نكون جميعا لها جنودا ودرعا حصينا نحميها ونصونها.